علاوي، صاحبك بالباب، شقول له؟ يا معود، مو قاعد اهجم، هسه هذا وقته يجي؟ يا هو هذا شو اسمه؟ ايش بيك؟ هذا عبد الله. والله ايش قد اكره هم هذا، اموت منه اموت منه. قل لك لا، مو موجود مو موجود. اقول لك ايش بيك؟ يمكن عازمك باكر. والله ايش قد شايل قلب طيب، ما انا اقول عليه خوش ولد هذا. خل اقوم اشوفه. السلام عليكم. عليكم السلام. شلونك؟ علاوي، شلونك؟ ايش بيها؟ ما اعرف والله شنو، ما طفت عندنا، بس الجهاز يشتغل بس هي ما تشتغل. شوف بس الجهاز وطنية سحبها. ما اعرف، هسه ما ادري شنو الموضوع. هذا مفصول فوق السطح. ما ادري شو يا الله الله علاوي، ايش بيك؟ علاوي لو انت تعرف الكهرباء ولا لا؟ انت شلون عرفت؟ الله الله الله، كيفك عن كيفك؟ انا صدق يعني تعرف انت لو لا مخاف. شلون المخاف هذا يشتغل؟ هذا نفسه جبته من باب الشاجي. يا الله. مربع من البيت، يمكن مجاني. لا علاوي، ايش فيك؟ سويتها ولا لا؟ سويتها ولا لا علاوي؟ علاوي، شلون قاعد يرقص؟ فيك علاوي؟